السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة، داخل الوطن خارج الوطن. خوتي العزاز، اليوم جيناكم فيديو جديد وموضوع جديد ونهار جديد. خوتي العزاز، كما العادة اليوم جينا نتكلموا على الزهرة وعلى المحبوبة وعلى العائلة وعلى العريسات. كما العادة الموضوع ديالنا هو الزهرة، يعني بنت محبوبه فاطمة الزهراء. خوتي المشاهدين العزاز، فاطمة الزهراء دارت واحد الصديقة هي والعائلة ديالها وعجوزتها والشيخ ديالها والعريسات والخوت كما العادة. يعني فاطمة الزهراء حضرات معها العجوزة ديالها، حضر معها الشيخ ديالها. وبهذه المناسبة هذه حتى الشيخ راه بان اول مرة في الظهور ديالو، وعجوزتها حتى هي كاينه. اللي كتقولوا الزهرة راها مطلقه، راها تفرقات، راها فعلات، راها تركات. المهم فاطمة الزهراء راها بخير على خير وما عندها حتى مشكل، لا مع الزوج ديالها لا مع عجوزتها لا مع الشيخ ديالها. لا كانت شي حاجة تكون شي حاجة بسيطة، ما كاين زعما شي حاجة كبيرة اللي مكبرين كي قالوا الموضوع. ها كلشي بان بالدليل والبرهان. خوتي العزاز، رشيده حتى هي بانت معاهم، ماشي ما بانتش معاهم، واخا ما بقاش كتبان معاهم مؤخرا، ولكن في هذا الفيديو راها بانت معاهم بالمناسبة ديال الصداقة. محبوبه عمرهم ما عيتفرقوش، عمرهم ما عيتفكوش، دائما دايرين يد في اليد، لا بالنسبة للعريسات، لا بالنسبة للخوت، لا بالنسبة لام حليمة وبا محمد. الاخر بهاد المناسبة هذه بزاف الناس ما حضروش في هاد الغياب هذه، ما كاينينش. مثلا ديك السعديه السوسيه اللي كتجي من قنيطره، بالنسبة لحافظ وابتسام حتى هما حاضرينش. واش عندهم شي مشكل؟ ما عرفناش، الله اعلم، ما عرفناش. المهم ما كاينينش، وما كايناش ديك سميتها اللي كدير لهم الحلوة، والله الا نسيت عليها حق الله العظيم. المهم هذيك السيدة ما عرفتش سميتها اللي كدير لهم الحلوة، والله ما عرفت، بنت خنيفره ولا. المهم هادشي اللي كاين اخوتي العزاز. بالنسبة لعمهم قدور والعائلة ديالهم حتى هما حضروش، ما عرفناش واش دايرين شي صداقه غير بيناتهم ولا مكبرين. بزاف ديال القنوات شفناهم معاهم في هاد الصداقة، ولكن بزاف ديال الناس ما حضروش، ما عرفناش شنو هو المشكل. امي حليمة وبا محمد دائما كما العادة تيكونوا حاضرين ناظرين خوتي العزاز. المهم هادشي اللي كان خوتي العزاز. كاينين الطياب كما العادة، السيدات اللي كيكونوا مساعدينهم، داك الصحراوية والسيدة اللي مريضه. المهم بزاف ديال العيات اللي كاينين معاهم. امي حليمة الطباخه المشهورة بالدغميره، الله يعطيها صحيحه، هادشي اللي كاين دائما تبارك الله واقفة معاهم بالصح والمتانه. المهم تنتمناهم الله الصدقة، الله يدوزهم على خير وبخير، وكي قالوا الدفع البلا والدفع لباس، وتكون لهم في الخير ان شاء الله يا ربي، هما والجميع يا ربي. خوتي العزاز، هاد محبوبه تبارك الله عليهم ما شاء الله، كيتعاونوا بعضياتهم دائما يد في اليد، دائما تمسكن بعضياتهم. الهدايا شبعوا كادويات، شبعوا خير الله سبحانه وتعالى. المهم بزاف ديال الناس موقفين معاهم، بزاف ديال الناس مساندينهم. ايوا هذه هي الدار الكبيرة ولا حيد. الدار الكبيرة تبارك الله دائما عندهم عامرة، دائما ما كتخواش، لا بالمناسبات من غير المناسبات. الصراحة دائما متمسكين بعضياتهم، والناس كيجيو عندهم بزاف د الناس، وتبارك الله زعما اللي كيجي عندهم كيوصل، وحق الله العظيم اللي كيوصل تبارك الله. وكنتمنى لهم التوفيق، وكنتمنى بزاف القنوات يكونوا بحالهم ويكونوا يساعدوا الناس، علاش لا، دائما يعاونوا الناس، راه كلشي راه محتاج، الله يحسن العون، كلشي راه محتاج. وانسان كيدير القناة الا باغي يخدم على راسو، باغي يطور راسو، باغي كي قالوا يحسن الوضعية ديالو. معكم عارفين هاد الوضعية شوية صعبت بزاف، ماشي حتى شوية، الله يكون العون لينا وللجميع. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي المشاهدين. خوتي المشاهدين العزاز، كنتمنى تتابعونا وتشجعونا كما العادة، دائما اين فيديو غنقولوها لكم. المهم خوتي العزاز، قال لك فاطمة الزهراء عندها شي مشكل مع اللوس ديالها اللي موالف كيصور معاها، ما كانش في صداقه، ما بقاش كيبان معاهم. واش هادشي كاين بصح ولا لا اللي تيقولوا الناس وما عرفناش. المهم بزاف القيل والقال، هادشي اللي كاين. هي بانت لي في الصراحة الله فرحانة، ما عندها. حتى شي مشكل. فاطمة الزهراء ناشطة مع راسها، الدار تبارك الله غزاله فنه كتحمق، اين واحد يتمناها، وعقبال لينا واللي ما عندوش يا ربي تسهل علينا وعلى الجميع يا ربي. وهادشي اللي كاين اخوتي العزاز. وداروا المسمعين، داروا تبارك الله كلشي الخير موجود، وعقبال شي مناسبة اخرى عاوتاني نشوفوهم ان شاء الله باذن الله. وهادشي اللي كاين اخوتي المشاهدين. المهم حسن كالعادة دائما حتى هو واقف كي قالوا مجند، كل واحد كيخليه على خاطرو، كل واحد كيسقدو، المهم كيرضي كلشي كيرضيه، ما كيخلي حتى شي واحد ماشي هو هذاك. خوتي العزاز والله الا كيتلفوا الكلمات، كتجي كي قالوا تعبر، ملي كتجي تسجل كلشي كيمشي كلشي كيتلف. المهم غير يقبلوا علينا وصافي، هادشي اللي كاين اخوتي المشاهدين. ايوا كنتمنى لهم التوفيق، وحتى حنا ان شاء الله نزيدوا القدام معاهم ومعاكم نتوما. هاد اليوتيوب راه صعيب وصعيب بزاف صراحة الله، خصك شوية الصبر، خصو الصبر بزاف الا بغيتي تخدم على راسك. ما كانش الصبر ما كاين حتى شي حاجة. والله يوفقنا ويوفق الجميع يا ربي يا ربي امين. وهذا النهار خوتي المشاهدين العزاز، المهم الا كان عندكم شي حاجة تعبروها عبروها نتوما احرار. المهم داكشي اللي عندكم مرحبا بكم والف مرحبا، واللي بغى يدخل عندنا مرحبا به. المهم اللي عجبناه مرحبا به، واللي ما عجبناش مرحبا به، هادشي اللي كاين. وكل واحد هو حر في الحياة ديالو. خوتي المشاهدين العزاز، المهم كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، وكي قالوا يريق بكم، وهادشي اللي كاين. وكنتمنى تتابعونا، الله يجازيكم بخير. دائما هاد الكلمة تنقولها واللي نعاودها واللي نكررها معكم ان شاء الله باذن الله، باش تخلينا واحد ال commentaire يكون زوين وتعلقوا علينا حتى حنايا، باش نحسوا راه حنا كاينين معاكم، يعني واجدين معاكم ماشي ما واجدينش معاكم. وبالسلامه عليكم الى فيديو جديد ان شاء الله يا ربي. وهادشي اللي كاين اخوتي، وبالسلامه عليكم.